طب العب بس ماشي العب يلا ماشي العب بس مالكش دعوه. كتاب ملك اهي. ملك ازاي بقى؟ زي ما بتشوف ملك ازاي بقى؟ انا بقول لك اهي ملك ازاي يعني؟ ولا ايه بس انت ايه اعمل لك حاجه بس ايه؟ اسمع بس انت وهو انتوا بتتخانقوا مع بعض ليه؟ فيه بقول لك ملك وايه مالك؟ انتوا بتلعبوا ايه؟ انتوا بتعملوا ايه؟ مالك وفاهم مالك يعني بتلعب على ايه؟ لا طب مش هتجيب الفلوس اللي عليك. فلوس؟ مش جايب له فلوس ازاي؟ يعني انتوا ولا انت بقول لك ايه؟ ولا انت وهو بس فهموني. انا عاوز افهم حاجه، بس من غير ما تضربوا بعض. يعني انتوا عايزين تفهموني ان انتوا الاثنين دلوقتي بتلعبوا طاس على فلوس؟ صلي على